الحمد لله الذي جعل الحمد مفتاحا لذكره وسببا للمزيد من فضله ودليلا على آلائه وعظمته، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيد العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. نرحب بأجمل الترحيب إلى ضيوفنا الكرام الذين جاءوا من مختلف المناطق من شمال باكستان، وأشكرهم جزيل الشكر لأنهم أعطاهم من أوقاتهم الثمينة رغم مصروفياتهم. ونشكر كذلك للكوادر العتبة العلوية المقدسة الذين أنجزناهم بكل الإنجازات وبكل الخدمات لأجل تربية الأجيال الجديد ولبراعمنا القرآنية. ونشكرهم سيما إلى سماحة الأخ السيد أستاذ أمير القسطاز والأخ سماحة الشيخ هادي وكذلك سماحة الشيخ المدير حفظهم الله جميعا. ولأجل إكرام الأساتذة الأجلاء معلمي القرآن في مختلف المناطق الباكستان نجللهم ونكرمهم بهدايا بسيطة، ولكن إن شاء الله هذا كذلك هدايا قيمة ما دام منسوب من أمير المؤمنين عليه السلام.